أصبحنا تبهديلة عالمية بسبب هذا النظام. كل يوم قاعد يتفضح، كل يوم فضيحة من وراء أخرى، فضيحة وراء أخرى. السمانة اللي فاتت خرجت امرأة في عمرها 65 سنة، قلت لك عراوني، عراوها كيما خلقتها امها، عزوزة في عمرها 65 سنة خاوتي. نعم، إنه نظام العراية، نظام ولاد فرنسا، نظام الجنرالات. تم سجن طفل في عمره 16 سنة من ولاية العاصمة. وش من جيش عندك تا؟ وش من جيش؟ وش من عين؟ وش من رئيس عندك؟ الراسة تاع باباك. وش عندك؟ تحيا الجيش وتحيا الراسة تاع باباك. وش عندك؟ جيش يموت بالجوع. رئيس راح بهدل بينا في قطر، راح كي الراعي، راح كي الحمار متدرق ورا الحيوط هك حشمان. شاف قطر خلع، jamais لقى قطر خير من ماماه.